تخيلوا معايا باللي اكثر من 50,000 مروكي يفر الى اسبانيا في اقل من 24 ساعه شباب، مباشره بعد خطاب العرش لدار الملك في واحد المشهد هوليوودي ولا واحد كان يتوقع فيه. علاش صارت كامل هذه الحكايه واسكو عندها علاقه بالجزائر؟ وشنو هذه حوادث القطارات الغريبه والغريبه جدا اللي راهي تصرى في اسبانيا في الاونه الاخيره؟ وهل هذا الشيء عنده علاقه بموقف اسبانيا من القضيه الفلسطينيه؟ واش دخل ايلون ماسك في هذه الحكايه ولا فيلم تاع سيتيزن فيجيلانتي اللي راهو داير حاله؟ وهل القرار تاع المحكمه العليا الاسبانيه هو اللي تسبب في هذا الشيء هذا؟ هاد شوف نحكي لك كامل تفاصيل. تبعنا الزياره الاخيره لبيدرو سانشيز الى الجزائر مباشره بعد الفوز بكاس العالم. الحاجه المشتركه شبيبه بين اسبانيا والجزائر هي دعمهم للقضيه الفلسطينيه. شكل هذا اللاكس هذا تاع الجزائر اسبانيا خطير وخطير جدا لكامل الخطه اللي راهي تترسم للمنطقه. اللقاء هذاك شبيبه هو فقط لقاء تمهيدي للدوره الثامنه للاجتماع الجزائري الاسباني رفيع المستوى اللي راح يكون بعد بضعه اشهر فقط، اللي راح تتسنى فيه اتفاقيات مهمه ومهمه جدا اللي راح تزعج كثيرا بزاف ناس. بداية حرب الإبادة على غزة شفنا الصوت الأوروبي الوحيد القوي واللي كان دائما مستمر في الدفاع عن القضية الفلسطينية كان صوت تاع إسبانيا اللي ترأسها بيدرو سانشيز. أي نسمعوا هذا الخطاب تاع بيدرو سانشيز واحد من أقوى الخطابات اللي دارهم في الآونة الأخيرة. Esta guerra es un inmenso error. No solamente está costando miles de vidas humanas, está costando también millones de desplazados en toda la región de Oriente Medio y billones, con B, billones de euros de pérdidas económicas. Por eso yo le pido a los que iniciaron esta guerra que paren esta guerra y que paren los pies a Netanyahu. Que paren esta guerra y que paren los pies a Netanyahu. El gobierno de España llevará a Europa la propuesta de que la Unión Europea rompa su acuerdo de asociación con Israel. Y lo vamos a hacer. منذ بداية الحرب الشبيبة درت لكم فيديو مفصل علاش اسبانيا راهي الدعم في فلسطين، اللي راهو حاب يتعمق في هذا الموضوع راح يشوفها. كيان وبدعم من الولايات المتحدة الأمريكية داروا واحد الحصار خطير جدا على اسبانيا. واش صرا لاسبانيا شبيبة؟ غريب وغريب جدا، حوادث قطارات غير طبيعية على الإطلاق، عشرات من الضحايا في واحد الحوادث غريبة اللي ما لقاولهاش أصلا تفسير، اللي راح ضحيتها عشرات من الركاب المدنيين. حرائق في كل المناطق الإسبانية اللي تشعل في وقت واحد، نمط يتواصل، ونفس الجهة اللي درت هذه ودارت هذه استخدمت ورقة الهجرة بطريقة خبيثة وبطريقة خطيرة جدا، وين تبعث 50,000 مروكي معظمهم نساء وأطفال. كامل هذا الشيء خلى اليمين المتطرف يخرج ويقول يجب إخراج إسبانيا وعزلها من منطقة شنغن. خضم كامل هذه الضغوطات البلد الوحيد اللي كان يراقب من بعيد هو الجزائر، اللي فتح الباب ديالو لإسبانيا وكان بمثابة طوق النجاة لإسبانيا. كامل هذا الشيء يوقع بعد تهديدات خطيرة وخطيرة جدا من الكيان من النتن بالإضافة إلى دونالد ترامب. أي نشوفوا لي فيديو تاعهم واحد التهديدات خطيرة جدا شبيبة. We don't want to do any trade business with Spain anymore, by the way. I'd like you to cut it off. Spain is a terrible partner in NATO. They don't participate, they don't pay. I don't want anything to do with Spain. Cut off all trade with Spain, please, including visits. Okay, we don't want anything to do. Watch them come running back. Oh, they'll come running back. ישראל לא תשתוק מול מי שתוקף אותנו. ספרד הכפישה את גיבורנו, את חיילי צה"ל, חיילי הצבא המוסרי ביותר בעולם. ולכן הנחיתי היום לסלק את נציגי ספרד ממרכז התיאום בקריית גת, לאחר שספרד בחרה שוב ושוב להתייצב נגד ישראל. מי שתוקף את מדינת ישראל במקום את משטרי הטרור, מי שעושה זאת לא יהיה שותף שלנו לגבי עתיד האזור. אני לא מוכן לסבול את הצביעות הזאת ואת העוינות הזאת. אני לא מתכוון לאפשר לאף מדינה לנהל נגדנו מלחמה מדינית بلي לשלם על כך מחיר מיידי. كما راكم شفتوا شبيبه، نتنياهو يقول باللي اسبانيا سوف تدفع الثمن، وراهو معني على كامل الاحداث اللي صارت، بالاضافه الى انه دونالد ترامب في نفس التوجه قال باللي راح نقطعوا كامل العلاقات التجاريه مع اسبانيا، وراح كما نقولوا سوف يعود معتذرا. وبما انه الجزائر تتبع ما يسمى بالتموقع الاستراتيجي، الوحيدين اللي فتحوا الباب لاسبانيا هم الجزائر، خاصه في مجال الطاقه شبيبه، على خاطر كي تكون عندك الطاقه وعندك شريك موثوق في مجال الطاقه تكون عندك مساحه، والله كما يسموها اون مارج دو مانوفر، عندك مساحه للمناوره. تقول لي حسام كامل شفنا لي فيديو، شفنا هذاك اللي رافد يماه، شفنا مصاغر، شفنا معوقين، ناس معوقين، شفنا بزاف الناس. تقول لي باللي كامل هذوك استخدموا جنود، والله فيه فعلا فقر واضطهاد داخل في المروك. ماشي انا نجاوبك على هذا السؤال، وانما المراركه اللي فروا من المروك وراحوا جهه اسبانيا. اي نسمعوا واش هم يقولوا. المغرب ديالنا والو، المغرب ديالنا ما كيحسش ببنادم. السبب مقنعه باش بنادم يغامر بحياته، حق الله العظيم. يعني بنادم باش جات يغامر براسو يلوح راسو في البحر، بابي انا ما باش يمشي ينقذ راسو من المغرب. حناش المغرب ما ساوي والو، بنادم اصلا بنادم ما ساويش اصلا. Ahí muchos niños, muchas mujeres no saben nadar ni nada y están muriendo. ¿Cuál es la situación en Marruecos? Muy mal. ¿No hay seguridad? Muy mal, no hay seguridad, no hay ayuntamiento, no hay nada. No hay médico, no hay nada. يقولوا باللي المروكي ما عندوش قيمه
بزاف ناس عاودوا كلمه انه المروكي ما عندوش قيمه، وهذه الكلمه نابعه من واقع مجتمعي بزاف مرير شباب. على بالكم بلي في المروك كي تروح تخرج شهاده الميلاد كاين شهاده ميلاد نورمال تاع مواطن عادي، وكاين شهاده ميلاد وين تثبت باللي نتايا شريف، معناتها عندك اصلك شريف ولا من عائله شريفه. ولكن في عمق المجتمع المروكي تحس باللي كاين فروقات ولا كاين طبقات مجتمعيه مختلفه، انه العائله الحاكمه اللي هي العائله الملكيه وهذو العائلات الشريفه والمواطن العادي ما راهمش في نفس الطبقه. وباش تثبت باللي انت من عائله شريفه كاين نقابه اشراف المغرب بالاضافه الى وزاره الاوقاف والشؤون الاسلاميه هي اللي تثبت باللي نتايا انسان شريف، وكان انسان واحد اخر عادي. المهم شباب، واش صرا كانت فرصه ذهبيه لليمين المتطرف اللي راهو غير يزيد قوه في اوروبا، وراهم داخلين في واحد الاستراتيجيه خطيره وخطيره جدا ديرتها الولايات المتحده الامريكيه وديرها الكيان من اجل تقسيم اوروبا اللي تحدثنا عليها في كثير من المرات. على خاطر باش يديروا هذا الشيء لازم يدخلوا اوروبا فيما يسمى بالحرب الاهليه. حرب اهليه اوروبيه راح يكون ذا تريجر تاعها ولا اللي راح يشعلها هي هذوما المهاجرين. شفنا مباشره فنلندا بالاضافه الى ايطاليا قالوا لازم نعزلوا اسبانيا ونخرجوها من شنغن، خطر يتشكل خطر كبير على الاتحاد الاوروبي. شفنا في الاشهر الماضيه واحد الخطاب بكراهيه بزاف كبير ضد المهاجرين وضد المسلمين. اهم الناس اللي كانوا يديروا في هذا الخطاب هو ايلون ماسك، اللي راح حط في الصفحه ديالو واحد الفيلم دلو بزاف بيبليسيتي اللي ممكن تشوفوه شباب، واحد الفيلم بزاف راسيست واسمه سيتيزن فيجيلانتي اللي يتحدث على كيفاش الكراهيه ضد المسلمين. شوفوا هذه واحده من اللقطات تاع الفيلم اللي كنت فريمون حاب ندير لكم عليها فيديو ولكن ما كفانيش الوقت. Are these the values you're teaching your children? I teach him the values from Quran and these values from our family. Well, if these are your values, that women in America and Europe deserve to be raped because of a dress code, why did you come here? You know that we have civil war in our country and we have a dangerous life. That's why we are here. And I think you know that. Do you know what I think? I don't think it was the good ones that got out of your country. I think it was the bad ones. And I think you brought with you your archaic value system. كما راكم شفتوا شبيبه، الفيلم كان ممنوع من العرض في بزاف دول اوروبيه، بصح بالعاني داروه ممنوع من العرض باش كامل الناس تروح تشوفه. كما قلت لكم ايلون ماسك غير قالوا له ممنوع من العرض راح حطوا باطل في الصفحه ديالو، تقدروا تلقاوه في الصفحه ديالو. اللي راح يطالع الفيلم فيلم انا ما عجبنيش على خاطر فيه بزاف واحد الخطاب تاع كراهيه ضد المسلمين غريب جدا. كما راكم شفتوا في اللقطه هنايا كيفاش يتحدث على الاسلام بواحد الطريقه غالطه بزاف وتشيع واحد الافكار اللي فريمون خاطئه على الاسلام. قولوا لي شكون شاف فيكم الفيلم هذا. كنشوفوا كيفاش فجاه تفهموا كامل هذو المراركه باش يهربوا الى اسبانيا، ما كانوش خايفين انه يحبسوهم. يبقى هذا الاسبوع شبيبه قرار من المحكمه العليا الاسبانيه تنص على انه جميع انسان يدخل الاراضي الاسبانيه، اسبانيا ما عندهاش الحق باش تعاود ترفدو وترجعوا لبلادو مباشره، وانما لازم تعطيله الحق في محاكمه، لازم له مترجم، لازم له يشرح لا سيتوياسيون تاعو ويدخل في واحد العمليه طويله اللي تاخذ وقت واداره وما على بالناش القرار النهائي واش حيكون. هذا القرار شبيبه شجع كامل هذوما المراركه باش يروحوا يصدموا الى اسبانيا، على خاطر راح يكون عندهم ممكن حظ انهم اسبانيا راح تسوي لهم الوضعيه ديالهم اذا سجلتهم كلاجئين، ولا ممكن لا سيتوياسيون تاعهم اذا عرفوا يشرحوها ممكن يقعدوا ثميتك في اسبانيا، خاصه شبيبه الاطفال والقصر. وكما راكم شفتوا واحد الصور مؤلمه مهما تكون، كي تشوف هذوك الصور الانسانيه تاع النساء والاطفال والشيوخ صادمين بهذيك الطريقه، صور مؤلمه. القصر شبيبه عندهم شانس كبيره انه ممكن يقعدوا ثميتك. رده الفعل الاسبانيه ولا السياسيين الاسبانيين هي انهم كل الاحزاب السياسيه الاسبانيه خرجت وطلبت تدخل ذا ارمي الاخيرثيتو اسبانيول، بمعنى الارمي تاع اسبانيا لازم تتدخل باسكو راهم يشوفوا في هذه اختراق للسياده الاسبانيه. ممكن في الساعات القادمه راح نشوفوا تدخل الجيش. فكره اخرى قويه حبيت نشاركها معكم شباب، هي واحد الكتاب اللي يشرح بالضبط واش صرا في هذه الظاهره تاع الهجره اللي اسمه Why Nations Fail، بمعنى لماذا تفشل الامم. هذا الكتاب درسناه في الاقتصاد السياسي اللي عطى واحد المثال بزاف قوي شباب. واحد المدينه بين الحدود الامريكيه المكسيكيه، معناتها فيها جزء في امريكا وجزء في المكسيك اللي اسمها ناغولاس فيها جزء في امريكا وجزء في المكسيك. ولكن هذا الباحثين هذوما كي راحوا درسوا الاقتصاد والله كيفاش الناس عايشه ثم، لقاو باللي الجزء اللي في المكسيك جزء فقير جدا وما فيه والو، بينما الجزء تاع المدينه اللي من هيك اللي في الجانب تاع الولايات المتحده الامريكيه غني وغني جدا. وخرجوا بواحد النظريات بزاف مثيرين للاهتمام. كي شفت كيفاش هذو المهاجرين فروا الى اسبانيا، رحت شفت طبقت نفس النظريه شبيبه تاع Why Nations Fail، وشفنا الفرق. وعلى الرغم من انه
الجغرافيا نفسها، المناخ نفسه، حتى الديموغرافيا تقريبا نفسها، ولكن في الجانب الجنوبي فقر مدقع عند المراركه، بينما بيناتهم ما كاش كاع حدود جغرافيه. نفس الجغرافيا نشوفوا باللي كاين فرص عمل وكاين اقتصاد قوي في الجانب الشمالي. حاب يتعمق في هذه الفكره بزاف مثير للاهتمام، يقرا كتاب واي نيشنز فيل، كتاب طويل شويه بزاف هايل، ممل شويه في القراءه ديالو، بصح راح تدوم منه افكار بزاف هايله. هذا الشيء عطاه فرصه كبيره بزاف لليمين للمتطرف باش يسوق للافكار ديالو، واكبرها هي لو غران بلاسمون اللي تحدثنا عليه في كثير من المرات. نشوفوا في الاشهر القادمه سوفرونس كبيره لخوتنا المهاجرين في اوروبا اللي مساكن ما عندهم حتى سبب في واش صاري، ولكن راح تكون سوفرونس كبيره شباب. استخدام ورقه المهاجرين هي واحده من اقوى الاوراق اللي ممكن تستخدمها دوله ضد دوله اخرى، ولكن اذا عرفوا كيفاش يستخدموها واذا نجحوا في استخدامها. ولكن واش صرا مع المروك هي انه فاشله فشلا ذريعا في استخدام هذه الورقه، وراح باك فاير، بمعنى راح تضرب عكس واش كانوا مخطين ليه. شفنا في الاشهر الاخيره باللي نظام المخزن دار بزاف تنازلات شبيبه، بزاف تنازلات على السياده ديالو من اجل مشاريع لحظيه، من اجل اهداف لحظيه، ما راهيش اهداف بعيده المدى. وهذا الشيء كامل يعتبر وكانه دي سيمبتوم على الانهيار، خاطر طوال التاريخ جامي كانت التنازلات دليل على القوه، وانما دليل على الضعف. اي تنازلات شبيبه؟ تنازلات للكيان، ورانا نشوفوا بلي كاين تصدع كبير في نظام المخزن. قولوا لي نتوما شبيبه واش رايكم في واش صرا مؤخرا لاسبانيا، خاصه من حرائق الى الاحداث تاع القطارات، بالاضافه الى ورقه الهجره اللي بيستخدموها ضدها. واش رايكم في الاستراتيجيه اللي تستخدم فيها الجزائر، التموقع الاستراتيجي واللقاء الاقتصادي رافع المستوى اللي راح ديروا الجزائر واسبانيا في الخريف القادم؟ هل تشوفوا باللي اسبانيا راح تخضع للضغوطات هذه خاصه من الكيان والولايات المتحده الامريكيه؟ واش رايكم في صعود اليمين المتطرف الخطير جدا في اوروبا وخطاب الكراهيه ضد المسلمين اللي راهو صاري حاليا؟ بيس اوت.